رغم عدم تجاوزه ربيعه ال17 إلا أن ابن ذي قار هاشم طالب استطاع وضع 5 قوانين وسادسها قيد الدراسة تتمحور جميعها حول القوى العصبية لدى الإنسان. هاشم يهدف من وراء هذه القوانين إلى تشخيص الحالة العصبية فيما يعرف بالفعل وردة الفعل ومعالجة هذه الحالة. هاشم مثال للإنسان العراقي الذي يصارع الزمن ويختزل التاريخ ليصنع المستقبل، فهو لم يتجاوز ال17 ربيعا. اهتم بجانب القوة العصبية التي تدمر حياة الكثير من الأسر ليضع لها 5 قوانين، والسادس قيد الدراسة، الهدف منها تشخيص الحالة العصبية ومعالجتها. مثلا إذا يتعرض الإنسان لوخزة إبرة بإيده، راح يسحب إيده أول مرة كفعل انعكاس من الدماغ، بس بعدين يرمي الإبرة بعصبية على الأرض. هاي العصبية مو التوتر العصبي اللي يعرفه العالم، هاي قوة عصبية تنشأ من الدماغ، حيث اكتشفنا ثابت العصبية اللي يساوي 120,987 في 10⁻³ إذا قسمنا على شدة القوة العصبية راح يطلع لنا زمن استمرار العصبية بالدقائق. شدة القوة العصبية تقاس بالهن HN كوحدة قياس، وهي الهن احنا وضعناها لتحدد هذا العامل. والبحث الآن بين يدي مجلة العلوم الأمريكية ومجلة ناشونال جيوغرافيك أبو ظبي. 2 من القوانين رياضية و3 خطية، حيث يعتمد على القوى الموجودة في الدماغ والتي بإمكانها ردع القوى العصبية لدى الشخص، وتسمى القوى المسيطرة على ردود الأفعال. واعتمد أيضا على نسبة الإحساس بالجمال وألوان الطيف ال7 إضافة إلى الأسود والأبيض، حيث نال البحث إعجاب أساتذة مختصون في جامعة ذي قار. والحقيقة كلنا فرحين حينما رأينا أن شاب في مقتبل العمر يقوم بإنجاز هكذا نوع من البحوث، والتي أنا على اطلاع تام على بعض البحوث التي تشبه هذا الاختصاص تخص درجات علمية عالية وشهادات عالية، ولكنه قفز على عمره الزمني وقام بإنجاز هذا البحث. أساتذته ووالده أشاروا إلى أنه يتمتع بالهدوء والعزيمة، ولديه العديد من البحوث الأخرى. احنا في الثانوية فخورين بإنجاز هذا الطالب، ونعمل جاهدين على أن ندعمه بكل الوسائل المتاحة أمامنا، وندعو الناس المعنيين أو المسؤولين المعنيين في المحافظة على أن يكون دعمهم كبير لهذا الطالب ولغيره من الطلاب. فلذلك أنا منطي كل الأجواء ومفرق كل الأمور إلى لكي شنو يبدع في هذا البحث، فله حب المطالعة وحب المطالعة في الأمور العلمية، فلا زال هو مستمر في هذا البحث. وتبقى أمنية هاشم أن ينال بحثه اهتمام الجهات المختصة لكي يصل إلى مختبرات الأبحاث العالمية وينشر عالميا كي يجد طريقه في خدمة البشرية. من الناصرية سنان القفاجي، العراقية.